هسه. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك؟ وياكم مريم جمعه من بغداد. مريم جمعه، حياك الله يا مريم. وين بغداد مريم؟ مريم من شعله. بالشعله. طالبه ربة بيت؟ طالبه. طالبه. مريم، ذكرينا فد موقف صار عندك بالمدرسة. ما صايرة وياي مواقف. okay، تكرهين واحدة من صديقاتك؟ تحبين واحدة من صديقاتك؟ توجهي تحية من خلال WTV؟ اي عذراء صديقتي. يلا تحياتنا لعذراء صديقتك. تمام، نروح اتصال اخر. يلا نروح لاتصال اخر ونقول يا الو ويا هلا ويا مرحبا. شلونك؟ guys، شلونكم؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ زينة، وانت شلونك؟ اسمك؟ ملك احسان صباح. اسمك؟ من النجف. ملك. من النجف. ملك؟ ملك احسان صباح من النجف. ملك احسان صباح من النجف، حياك الله يا ملك. من النجف، تحياتنا لك ولاهالي النجف. ملك. ملك. نعم. تختاريني من الاخير، تختاريني لو تختارين مصطفى؟ مصطفى. حلو حلو اهالي النجف. احبكم الله، على متابعين احبكم. تمام، حلو متابعين يعني هيك. ان شاء الله تخسرين ملك. اتقرب يمكم واسبقكم. ان شاء الله تخسرين. ايوه احنا نحبك. لا حبيبتي تختاري مصطفى. هم يحبوك، هم يحبوك. مريم بس ما يردون مصطفى. هم يحبوك. اذا خسرتي ملك اقوم اقمز. هم يحبوك يعني بس هم يردون مصطفى. ليش انت بعتيني؟ بلا هي الخيرة. مصطفى ما يسوون فيا. لا وسفه وسفه، انا موجود شمت بيك آية. يلا نشوف مريم. مريومتي. نعم. يلا حتكونين وياي تمام؟ يلا تمام. خلينا نقوبك لان انت غشاش. يلا 1 2 عمو حسين. يلا اقعد زين، بيع الطماطة فلسين. يلا يا عيني خلينا نلعب. يلا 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 يا ابوي. العب وخوش تلعب. يلا العب وخوش تلعب. تمام، ان شاء الله ما حد يشمت بينا، احنا نشمت بالعالم، دائما انا اشمت بالناس. يلا ان شاء الله افوز اني ومريومتي، حتى اذا ما فزنا اتخابر واربحها. بس انا خايف، انا اخاف من هاللعبة والله. ليش؟ ما اخاف منك. لا مو انت من تقول اخاف عن والله انا قلت اخاف من هاي ام اللعبة هاي، انا اخاف من هاي اللعبة، انا بعد لعبه تصور ما العبها. انا اخاف من هاي اللعبة. قلت لي اختاريني اختاريني. مريم ربحتي ويانا ودخل اسمك بقرعه. ملك ملك الك الله، الك الله ملك، الك الله. ملك شمتوا بينا، ما شمتوا بينا. يجي يوم الشمس. مبروك، دخل اسمك بقرعه على جهاز PlayStation. قلت لكم اختاروني تفوزون، تختارون مصطفى اكيد تخسرون.